وهذا اليوم الدراسي هو يحتوي على جلستين وعلى مجموعة من المحاضرات. تترأس هذه الجلسة الأولى التي هي بعنوان ظاهرة الخلاف في المجتمع الإسلامي. هذه الندوة يجب أن تصب في المعنى الذي سأذكره، وهو ترشيد الاختلاف وواجب الائتلاف أن يكون بمعنى تأجيل الاختلاف وتفعيل الائتلاف، بمعنى أن الأمة الإسلامية في هذا الزمان مطلوبة أن تفعل الائتلاف، بمعنى أن تدفع بالقضايا التي هي متفق عليها وما أكثرها في الفكر الإسلامي. الائتلاف هو بمثابة المحكم في كتاب الله، أنه هو الأصل وهو الأكثر، وليس عندنا اختلاف فيما يتصل بعقائدنا ولا بالغيبيات التي نؤمن بها ولا بأخلاقنا ولا بالقيم الإنسانية العامة التي اتفقت عليها الأديان جميعا. فهذا الواجب أن نفعل هذا الائتلاف وأن نؤجل الاختلاف، ليس تأجيل الفكر والنظر، وإنما تأجيل الدفع بالقضايا المختلف فيها إلى الساحة العلمية، أننا نبحث فيها ولا نفعلها سياسيا، بمعنى نؤجل هذا التفعيل السياسي بأن نبقى مختلفين في العلم وأن نبحث مع أن قلوبنا واحدة وهدفنا واحد وعملنا واحد وانتظامنا في الأمة الإسلامية واحدة. فهذا هو الذي يجب أن يكون في الأمة، تفعيل الائتلاف وتأجيل الاختلاف. الآن مع المداخلة الأولى مع الأستاذ الدكتور محمد المستيري في المداخلة التي هي بعنوان في التأصيل المعاصر للاختلاف، فأحيل له الكلمة مشكورة على أن لا تتجاوز مداخلته 20 دقيقة، فليتفضل. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. أشكر الإخوة الطلبة وإدارة المعهد ورئاسة الجامعة لتنظيم هذا اليوم الدراسي. ونتمنى أن يكون محور اليوم الدراسي محورا لجميع لقاءاتنا، لأننا بحاجة فعلا إلى أن نجدد النظر في الاختلاف المنتج للاجتهاد. فلم يعد الاختلاف اليوم منتجا للفكر ومنتجا للحضارة ومنتجا للاجتهاد، ولم يعد الاختلاف في اعتقاد الناس سنة ربانية، بل تحول في ظنهم وفي وهمهم إلى بدعة وفتنة مداعي تشتت وفرقة. فمشكلتنا في الاختلاف ليست مشكلة أدب في الاختلاف، فنحن نكرر ونجدد الدعوة للتأدب بالاختلاف، بأدب الاختلاف بمجالسنا، بل مشكلتنا هي الإيمان بالاختلاف، الإيمان المفضي إلى تجديد الفكر الإسلامي وتجديد عزة الأمة نحو
واستعادة دورتها الحضارية، والاختلاف المفضي إلى وحدة المسلمين، والاختلاف المفضي إلى إنتاج الفكر الإسلامي الإنساني القادر أن يناقش وأن يجادل الإنسانية. فنحن على خطابنا الوعظي بالاختلاف وبقيمة الاختلاف، وعلى إيماننا السكوني بالاختلاف، لن نجدد بعد إيماننا بالاختلاف، لن نجدد ولن نفعل بعد إيماننا بالاختلاف تفعيلا يؤدي إلى النظر في أولويات الاختلاف، أولويات النظر المعاصر الاختلافي. فنحن لا نزال نكرر القضايا القديمة المختلف فيها، ولم ندخل بعد العالم المعاصر، عالم الأمة أو عالم الناس بأولوياته ومشكلاته المعقدة وعلومه المعقدة. ولا نزال نختلف في الفروع، ونظن أن الاختلاف كذلك هو اختلاف في المبادئ والأصول، بينما الاختلاف المنتج للاجتهاد وللنهضة وللحضارة هو الاختلاف الذي يقصد، الذي ينظر في مقاصد الأصول وينظر في المصالح الإنسانية من منطلق المصلحة الشرعية. هو الاختلاف إذن في فهم مصالح الناس، وفي فهم سعادة الناس، وفي فهم أولويات مصالح الناس، وفي فهم ومن منطلق فهم معنى التكليف، معنى الحرية والمسؤولية أمام المكلف الله سبحانه وتعالى وأمام باقي المكلفين. فنحن على إيماننا بأن الاختلاف هو سنة ربانية جعل الله سبحانه وتعالى آية من آياته، ومن آياته خلق السماوات والأرض واختلاف ألسنتكم وألوانكم. فالاختلاف هو آية من آيات الخلق الرباني، والاختلاف جعله الله سبحانه وتعالى سنة في علاقة الناس وعلاقة الشعوب وعلاقة القبائل بعضها ببعض. والاختلاف جعله الله سبحانه وتعالى مقصدا لخلق الناس، ولذلك خلقهم مختلفين، ولا يزالون مختلفين إلا من رحم ربك، ولذلك خلقهم. فهو مقصد من خلق الناس وخلق الناس على خلق اجتماع الناس. فرغم إيماننا بذلك لا نزال نبدع الاختلاف. ما الخلل إذن؟ ورغم إيماننا بأن الاختلاف لا يجوز في المبادئ، ولا يجوز في الأصول، ولا يجوز في الإيمان، لا تختلف كما يقول الرسول صلى الله عليه وسلم، لا تختلف ترجعوا بعد الكفار، لا فتختلف قلوبكم، لا تختلفوا فتختلف قلوبكم. فلا يجوز الاختلاف حول المسائل العقدية الإيمانية المتعلقة بالقلوب، إنما الذي أجازه العلماء، علماء الأصول، علماء الكلام، وعلماء الفروع، علماء الفقه، الذي أجازه في الاختلاف، أجازوه في الاختلاف، ليس الاختلاف في الكتاب كما نهى عنه الرسول صلى الله عليه وسلم، وليس الاختلاف في الإيمان، إنما أجازوا الاختلاف في فهم مقاصد الإيمان، في فهم منزلة المكلف في الإيمان. المكلف يعني الإنسان الحر المسؤول أمام الله سبحانه وتعالى ومن باقي المكلفين، وفي فهم مصالح الناس. ولكننا لا نزال نكرر ونبتدع في تكرار الاختلاف في الأصول، وإن أردنا
حتى أن نقلد الفكر الغربي، فسندرك أن الفكر الغربي لا يختلف في الأصول. لا يمكن أن تختلف أمة في أصولها في مبادئها في ثوابتها، إنما يختلف الغرب في فهم مبادئها. لا يختلفون في الحرية، لا يختلفون في مبدأ المسؤولية، لا يختلفون في مبدأ حقوق الإنسان، لا يختلفون في مبدأ التعاقد الاجتماعي الوضعي، ولكنهم يختلفون في الفهم، فهم الحرية اللي هو فهم تحرري، أم هو فهم مشاعي أو مشاعي، أم هو فهم اشتراكي. يختلفون في الفهم كليات الحرية وكليات المسؤولية، ومن ثم في تنزيل هذه الفهوم وهذه الأفهام. فالاختلاف في الإيمان بطبيعة الحال يقودنا إلى الاختلاف في الإيمان، اختلاف في الأصول، اختلاف في المبادئ، يقودنا إلى الفتنة، يقودنا إلى التكفير. ومن الأزمات الخانقة التي يعيشها العالم اليوم هي أزمة الضيق بالاختلاف. يضيق العالم اليوم بالاختلاف بكليات الثقافة. العالم الغربي انطلق فهمه الحرية من الاختلاف بحرية الجماعات، بحرية الإنسان في كرامته وحرية الجماعات، ولكنه ضاق بحرية الأقليات الدينية والأقليات العرقية المنتجة لثقافة مغايرة. فأزمة الغرب اليوم، والغرب اليوم يعيش أزمة في فكره في أخلاقه، هي أزمة اختلاف، هي أزمة إيمان بالاختلاف الكوني، أزمة إيمان بالتعددية، تعددية الجماعات الثقافية والجماعات الدينية. فعاد الغرب ليؤمن بهويته الواحدة، هوية شعوبه البيضاء الأورو أمريكية التي لا يمكن أن تتعدد ثقافيا ولا دينيا. فعاد التعصب، وعاد الاستعرار الجديد، وعادت العنصرية الدينية ومنها الإسلاموفوبيا وهي عنصرية دينية، وعادت الشعوبية الغربية القومية الغربية المتعصبة لذاتها ولأفكارها. ونحن لا نختلف عن الغرب في ذلك، لأننا لم نعد نختلف في مقاصد الدين، لم نعد نختلف في البحث عن المصالح المشتركة للمسلمين، إنما عدنا لنختلف حول ثوابت الدين. والاختلاف حول ثوابت الدين هو ينتج ومنتج للتكفير والإقصاء، ولا يمكن أن ينتج لا فكرا إسلاميا فكرا للأمة ولا فكرا إنسانيا فكرا للعالمين، رحمة للعالمين، خطابا يكون رحمة للعالمين. الاختلاف الإسلامي عند أسلافنا وفي تراثنا الإسلامي الذي أنتج اجتهادا وأنتج عزة حضارية كان أساسه وكان شرطه العلم. فبعد شرط الإيمان يجب أن يتأسس الاختلاف على الإيمان بالثوابت وبكليات الثوابت وبالمبادئ والأصول. يتأسس الاختلاف ويشترط في تأسيس الاختلاف العلم دون الجهل ودون الوهم. العالم اليوم يفتقر في علاقات شعوبه وعلاقات ثقافاته إلى الرغبة في معرفة المغايرة، في معرفة الآخر المغاير لك المختلف عنك. فإن الحوار يقوم على حوار حول الصور النمطية نحملها عن المخالف. فالحوار بين الإسلام والغرب اليوم هو حوار بين
صورة نمطية نحملها على الغرب، الغرب المستعمر، الغرب الإباحي، الغرب الكافر، وهكذا من الصور النمطية السالبة، وهو حوار حول صورة نمطية يحملها الغرب عنا، الإسلام المتخلف، الإسلام الذي يعني لا يكترث بحقوق الناس وحقوق المرأة أساسا، وهكذا من صور الإسلام الإرهابي والإسلام التوحش إن شئتم، والتوحد حتى، يعني العنصرية والشعوبية. هكذا ينظر الغرب إلينا، وهكذا يحاورنا الغرب ليس من منطلق الرغبة في معرفتنا، ليس من منطلق وعلى أساس العلم بنا، وكذلك نحن نحاور الغرب، بل نرفض محاورة الغرب من منطلق الجهل به وعدم الإيمان بوجوب العلم به، والعلم بالآخر في علوم الأصول كلها، أصول الدين وأصول الفقه، هو أساس الدفاع عن العقيدة. فكيف يمكن أن ندافع عن العقيدة وندافع عن الثوابت الإسلامية ثم كيف يمكن أن نكون فاتحين بهذه الثوابت إن لم ندرك فكر المخالف؟ وفكر المخالف وأساسا فكر الغرب يقوم على ثوابت ويقوم على مصالح، وإذا يقوم على استراتيجيات في التعامل، مناهج في التعامل مع التنوع داخله ومع كذلك المسلمين. فلا مناص من إدراك الغرب. الفكر الإسلامي اليوم ينبني فهمه للاختلاف على جهل بالأصول العقدية وأصول الأحكام، وجهل بالأصول الاجتهادية التي وضعها علماؤنا أسلافنا. إذن هو ينبني على تقليد، والتقليد هو جهل كذلك. التقليد يلغي واجب العلم على كل مسلم، وأصل الاجتهاد هو فرض العلم فرضا عينيا. لا يمكن أن يكون الاجتهاد واقعا للأمة إن لم نعد إلى هذه الفريضة الغائبة داخل المسلمين، وأن لم نثبت هذه الفريضة الغائبة داخل المسلمين، وهي فريضة العلم. ومشكلات العلم وقلة العلم عند المسلمين تعود إلى جهلهم بأصولهم كما قلت، وتعود كذلك إلى التقليد، تقليد الماضي واستعادة مشكلات الماضي ومحاولة استنبات مشكلات الماضي في واقعنا. يعني تجد الآن الطلبة يعني في الجامعات وفي نواديهم يتحدثون عن الذات مثلا، عن ذات الله تعالى، وعن الرؤية، وعن خلق القرآن، حديثا في الإيمان والكفر، وليس حديثا في الاجتهاد. ولم يكن المقصود من هذه القضايا إلا إدراك منزلة المكلف ضمن إرادة الله تعالى وضمن علمه وضمن قدرته، وإدراك مناهج ووسائل وسبل إدراك الله تعالى من خلال الرؤية، وإدراك وحي الله تعالى من خلال خلق القرآن. فلم يكن المقصد من هذه القضايا الجدل في ذات الله تعالى، إنما إدراك معنى التكليف. والجدل في ذات الله تعالى هو جدل في الإيمان والكفر، وهذا الجدل لا يمكن أن يفضي إلا إلى تكفير، وإلا إلى جهل بمقاصد العلوم الإسلامية، وإلا كذلك إلى جهل بمشكلاتنا المعاصرة. نحن نواجه مشكلة الحرية الغربية التحررية. كيف يمكن أن نجيب عن هذه الحرية التحررية الغربية بمفهوم تكليفي إسلامي
يحمل الإنسان مسؤوليته الإيمانية العقدية أمام الله سبحانه وتعالى وأمام باقي المكلفين. هذا يحتاج إلى تصور بديل يخرجنا من الجدل والخلاف في الذات إلى الخلاف في المقاصد العقدية المراد بها من هذا الخلاف، وهو مقصد التكليف، مقصد تحميل الإنسان مسؤوليته وإدراك الإنسان لمصالحه في مكان ما وزمان ما وفي حال ما. فمشكلتنا هي مشكلة جدل حول الثوابت، وهي مشكلة جدل على أساس الجهل وأساس التقليد، تقليد أسلافنا وتقليد مباحث أسلافنا. ونحن نسترجع جميع المباحث اليوم ونعتقد أنها مباحث كلية ومباحث عقدية، لا، هي مباحث اجتهادية. وتقليد الغرب كذلك. المنظومة العلمية والتعليمية الغربية فرضت علينا الخلاف في ترهات الأمور، الخلاف في فروع الأمور، الخلاف في الثوابت والمبادئ، وليس الاختلاف في مصالحنا. فرض علينا الغرب خلافا تقليديا، والخلاف التقليدي خلافا تقليديا له، والخلاف التقليدي التابع له لا ينتج فكرا اجتهاديا تحضريا. هذه مشكلة كذلك أساسية وعميقة في فكرنا الإسلامي المعاصر. فالتأصيل المعاصر للخلاف يفرض علينا فهما لأولويات البحثية للخلاف. ما هي أولويات الخلاف التي يجب أن نضبطها، وبهذه الأولويات يمكن أن ننظر إلى مصالح الأمة، ويمكن أن ندرك مصالح الأمة كذلك. أنا أظن أن من واجبنا أن ندرك 3 قضايا أساسية. القضية الأولى وهي تتعلق بالقضايا الكلية. القضية الأولى أن نعيد الخلاف والاختلاف في مسألة التكليف، في مبحث الحرية والمسؤولية، لأن مدخل العبادة ومدخل المعاملات، ولأن مدخل الحوار مع الآخر هو الإيمان بالذات إيمانا مسؤولا. فيجب أن نعيد ونستعيد فهمنا للحرية الإسلامية، حرية الفرد المسلم وحرية الجماعة المسلمة، المجتمع المسلم، ضمن مسؤوليتين، ضمن المسؤولية أمام الله سبحانه وتعالى، وضمن المسؤولية أمام الناس جميعا، أمام الأمة وأمام الناس جميعا. فيجب أن نؤسس فهمنا للحرية تأسيسا إنسانيا كونيا، إسلاميا ولكنه إنسانيا وكونيا كذلك. لأن أي فكر حضاري يحتاج إلى إنسان حر وإنسان مسؤول، وأي رغبة في مجادلة أهل الحضارة الأخرى تفرض علينا مجادلتهم في المسألة المؤسسة لحضارتهم. والمسألة المؤسسة والقضية المؤسسة للحضارة الغربية ولأي حضارة أخرى، الحضارة الغربية المهيمنة اليوم، هي مسألة الحرية. الفكر الغربي منذ القرن ال17 إلى اليوم وهو يجادل ويختلف في فهم الحرية. والفكر الإسلامي منذ أن انطلق حول قضية الإمامة وحول مبحث الإيمان والفعل أو حول مبحث العقل والنقل، إنما ناقش وجادل واختلف في منزلة الإنسان المكلف ضمن وفي فلسفة التوحيد. من هو الإنسان المكلف؟ ما نقصد بالتكليف؟ ما نقصد بالمكلف إذا بالإنسان الحر؟ وما نقصد كذلك بالمجتمع المكلف كذلك. فهذه المسألة هي مسألة مركزية ومن كليات القضايا الخلافية. ثم المسألة الثانية هي التي يجب أن نقصد فيها فهمنا للشريعة. وأعتقد وأظن
هو اعتقاد ظني أن التقصيد للشريعة ينبني على فهم المصالح المرسلة. يجب أن نعيد الخلاف أو الاختلاف في تحديد معنى المصالح الإنسانية المعاصرة، المصالح الإنسانية والإسلامية المعاصرة اليوم. ما هي مصالحنا التي يجب أن توافق مصالح الشارع، المصلحة الشرعية؟ ما هي مصالحنا ونرتبها ترتيبا أولويا، ونرتبها ترتيبا يضبط ويصل الفروع بالأصول. المسألة الثالثة في أولويات الخلاف هي مسألة إدراك اللحظة المعاصرة، إدراك الحداثة. اللحظة المعاصرة هي اللحظة الحداثية. نحن نكفر بالغرب، لا نريد أن نؤمن، لا نريد أن نعرف، لا نريد أن ندرك أننا نستهلك الحداثة استهلاكا تقليديا. والمسلم لا يمكن أن يستهلك الحداثة، لا يمكن أن يستهلك الحداثة لا في مستوى الشعور ولا في مستوى الوعي، بل هو مطالب أن يعي الحداثة. وأنا أظن أن الوعي بالحداثة، الوعي بالفكر الغربي، هو من أسس تجديد الفكر الإسلامي. لا يمكن أن نجدد الفكر الإسلامي في لحظته المعاصرة إن لم يكن هذا الفكر قادرا على مجادلة الآخر وقادرا على مواجهة تحديات الآخر المخالف وهو الغرب. وشكرا، بارك الله فيكم، السلام عليكم. شكرا للأستاذ محمد المستيري. الآن في المداخلة الثانية الأستاذ الدكتور محمد الشتيوي ليلقي مداخلته حول جدل الاختلاف والائتلاف من خلال النص القرآني. فإليه الكلمة وليحاول أن يلتزم بالوقت.